السلام عليكم l'équipe, j'espère que vous allez bien. Apparemment اليوم وزير الاتصال دار ندوه وهضر فيها بزاف عفايس، وماشي هكذا، ما خرجش، على بالي بلي ما خرجش هكذاك برك، c'est que امروه من الفوق، تسمى لحقت لهم بلي الشعب ماهوش كاع مليح. نسمعوا برك واش هو يقول ونهضروا شوية ان شاء الله. نقطة أخرى مهمة، أحيانا نلاحظ أن الإعلامي الرياضي، الصحفي الرياضي، يولي مدرب. أنت مش مدرب، ما قريتش التدريب، أنت عندك شهادة مدرب؟ ما عندكش، عندك شهادة صحفي، ابقى صحفي. أحيانا يولي joueur، أحيانا يولي arbitre، حاكم، وفي بعض الأحيان يولي قاضي، يتهم ويصدر الحكم وكلش. هذا راه ولا دراجي تاع الشعب، واش دخلوه كدا، هو دراجي المنافق، المنافق. ماشي انا قلتها، قالها الشيخ رابح سعدان بليك انت منافق كبير. خرجنا كاع المهام تاعنا. إذن يتعين على الصحفي انه يبقى صحفي. ثم الصحفي ملزم باحترام اخلاقيات المهنة، بلا ما نقول اشياء واحدة اخرى. اخلاقيات المهنة انت ملزم باحترامها، ولو انه الصحفي même يروح للصطاد يروح فيه هندام، الناس كيشوفوه يشعروا انه صحفي ماشي مشجع. الصحفي ليس مشجع، ومن بعد يولي يدافع عن الفريق اللي يشجعه، اللي يحبه. الفريق اللي تحبه حبه في قلبك، بصح نهار تكون صحفي لازم تكون صحفي محايد. تسمى دراجي entraîneur اللي تحبه، اللي حاب تجيبه باش تطلع معاه في الطيارة انت وجناد وكاع كيما راكم، خليه في قلبك ياك. بكل اسف نشوف الصحفي يدافع عن النادي تاعو ظلما، وراهي صحافة. كذلك الصحفي ملزم باحترام الجمهور. الجمهور عطانا كلش، عطاك الحب، عطاك التقدير، عطاك وقته يجي يشوف البرنامج تاعك، عطاك دراهمه يشري الجريدة تاعك، ولا يخلص الانترنت باش يشوف الموقع الالكتروني تاعك. اذا الجمهور عطانا كلش، حنا لازم نرجعوا شيء للجمهور هذا. فهمت يا دراجي؟ ماشي انت اللي تجي تقول واش دخلوا الشعب هذا، واش دخلوا، يدخل روحه فينا، من مهابل انتم على بالك. اسمع اسمع. الجمهور ما يطلب منك والو، يطلب منك تقديم المعرفة والمتعة، تقدم له المعلومات، تقدم له الاخبار، تقدم له التحاليل، تجيب له النجوم الرياضية تقدمها له، تستجوبها، دير لها des portraits. اذا المعرفة والمتعة، المتعة نقصد بها الاسلوب، التحضير الجيد، الاعداد الجيد. ما هي لا تجني على الاعلام لا والو، ولكن انتم انفسكم تراقبوا، ما فيهش كل هذه الاشياء اللي نقول عليها غير موجودة. اذا احنا بحاجة الى الارتقاء بمستوى الاداء الاعلامي الوطني. كذلك الصحفي ملزم، سواء كان في الاعلام الرياضي او في غيره، ملزم باحترام الحياة الخاصة للناس. يا دوك السيد تيرا بيناتي ما ماركاهاش، ومن بعد تروح تجبد له العيلة تاعو انت وصرات، ومن بعد لعبنا وخسرنا. نعم. دخلوا في la vie privée تاعو، ما وليتوش الصحافة، وليتو les paparazzis. والله العظيم عندنا les paparazzis حنا في الجزائر، ماشي الصحافة. اسمع. تروح الحياة الخاصة تاعهم تنشرها في les journaux. انت ملزم باحترام الحياة الخاصة للناس، مش لانك صحفي دير واش حبيت. دراجي راهو يدير واش يحب، دراجي راهو يدير واش يحب، واحد ما يهضر معاه، راهو يقول واش يحب، يدير واش يحب، y a pas problème. فهمت؟ شوفوا يا جماعة، جاب لي ربي الدولة بدات تتحرك، جاب لي ربي. Bon واش bon هاد ال discours اللي داروا وزير الثقافة، وزير الاتصال، سمحوا لي، ça veut pas dire بالماضي راح يريح. انا مازال قلبي هكذا يخبط، ça veut pas dire بالماضي راح يريح، راح ان شاء الله يعاود يرجعهم في بلايصهم. Mais bon كاين واحد والله العظيم غير ماذا بيا، وزاد قال واحد الحاجة اخرى، ما parce que la vidéo طويلة بزاف. واش يقول؟ الاعلام سلاح، لو كان سمحت لنفسك تقتل الناس كما انت يا دراجك تحتي تقتل فيه بالماضي، لانك عندك سلاح اعلامي، لازم تسمح للاخرين باش يقتلوك، بالادوات اللي يمتلكون، الادوات اللي عندهم. كيما حنا، انا واش عندي؟ عندي دوكا انا في حالتي ندير يوتيوب، ندير في chaîne باش نبدا، parce que عييت. قبل ما كنت نشوف في الناس وندير les hashtags وندير commenter منا، بصح ما كان حفسه ما بان. انا ماذا بيا الشعب الجزائري كاع يدير قناة ويهدر بلي كاين الظلم في هاد المجتمع هذايا. نزيد لكم حاجه، والله العظيم الا تعرفوه، برنار تابي اللي كان président تاع مارساي، برنار تابي قال واحد الكلام كتبته مقبله. Bon, j'ai modifié وين كان يهضر على روحو، انا في بلاصتو درت بالماضي. اسمعوا مليح واش يقول على الصحافه. Alors هضر مع الصحافه، قال لهم: vous savez la différence entre les journalistes et surtout toi يا حفيظ دراجي يا المنافق، c'est que toi et tous les autres journalistes, tu as passé ta vie à raconter ce que font les autres. C'est pratique, ça. C'est beaucoup plus facile de faire. Belmadi, quand il fait des choses bien, il fait des choses moins bien. C'est le lot de tous les gens qui font des choses. Comme si que Belmadi passait sa vie à raconter, comme si que Belmadi passait sa vie à les raconter. Il aura toujours raison. Voilà. ها واش قال برنار طابي. ان شاء الله بدوم بدات تتحرك الحاله. ما نطولش عليكم بزاف هذا الفيديو parce que راني عيان، هذا ودخلت نجري باش ندير الفيديو هذه. ان شاء الله فيها خير هكذا، وباذن الله ان شاء الله كما سمعت باللي نهار الجمعة ان شاء الله راح وقيله، ما باليش، راهم يقولوا، انا سمعت في les réseaux sociaux، الجمعة كاين راح نديروا une marche باش بالماضي، على جال بالماضي، c'est ça، parce que هذاك راجل، نعاودها لكم، راجل. ما تقول لي لا تقدس فيه، ما تقول لي لا، parce que التقديس لله. اللي امن بربي يقدس ربي سبحانه، ما يقدسش العباد. Voilà، انا الا نقدس واحد نقدس بابا الله يرحمه، بابا نقدسو، y a pas problème، parce que هذاك بابا. À part ça ما نقدس حتى واحد. انا كاين نهضر هكذا ماشي على جال بالماضي. Bon، بالماضي bien sûr فيها، parce que واحد كيما قال لي بالماضي واش يخلص فيك؟ لا لا لا، بالماضي ما يخلصني ما نخلصو. بالماضي ها واش جاب لنا، النجمة الثانيه، ياك؟ Donc السيد خدام. ماشي نقدس بالماضي، نقدس في هذا les couleurs، خضراء، حمراء وبيضاء. يا ربي ان شاء الله فيها خير. Apparemment بدات الدولة تتحرك، راني شوية شوية فرحان. البارح قلت لكم، البارح قلت لكم والله ما على بالي، je sais pas. وكاين بزاف les commentaires، بارك الله فيكم اللي داروا لي les commentaires اللي يسمى داروا لي شغل، شجعوني بزاف، عطوني espoir. وان شاء الله يا ربي فيها خير، parce que جاب لي ربي الصوت تاعنا دوك بدا يلحق الصوت تاعنا. Bon، راني جديد، mais الصوت اللي قبليك هضروا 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 هضروا، ما كان والو. اليوم الحمد لله بدات تتحرك الحاله. ان شاء الله يا ربي فيها خير. دعوا معانا، دعوا معانا باش ينحوا لنا كاع الزبل هذا اللي راهو بالدراجي كاع كيما راهم. اي ماشي غير دراجي، رفيق واحد راهو عليك ثاني السيد رفيق واحد، معلومي، العماري، طيح زعما شغل ما بيش واشن. ان شاء الله يا ربي يفروها يا ربي ان شاء الله. عبك تموني فرحان مش قادر نحضر. ان شاء الله يا ربي فيها خير. هذا ما كان. السلام عليكم ورحمة الله، ما نطولش عليكم، سلام.